don't speak even with words. خلونا نستقبل النجمة الجزائرية أمل بوشوشة. اهلا وسهلا فيكي امل. يعيشك، اهلا وسهلا بيك. يا هلا فيكي. خبروني انه انت الليلة ناوية تحكي معي جزائري كل الوقت، ها؟ لازم نحكي معك جزائري. اذا بدك تحكي معي كيفاش نفهم عليك؟ فهمت علي. ايه؟ فهمت علي خلص. كيف هالجملة؟ لا لا جزائرية طالعة. لا كيفاش نفهم عليك؟ طلع لبناني بيحكي جزائري. مبينة هيك؟ ايه. كيف لا بس مهضومة. طب كيف بدي اقولها مزبوط تبين جزائري؟ كيفاش رح نفهم عليك؟ كيفاش نفهم عليك؟ ايوه برافو. مدام عواضة صرتي هلا معي؟ هيك هيك بدنا نبلش. طيب. مدام عواضة بعيطوا لك صاروا مدام عواضة ولا بعد؟ ايه بعيطوا لي. عم بعيطوا لك؟ فعم تطلعي على عم تطلعي على الجنوب على النبطية؟ ايه عم بطلع على الجنوب. شو تعلمتي بعد؟ تعلمتي صرتي تحكي جنوبي؟ يعني معك رح اتعلم. رح تتعلمي. اكيد تعلمت كلمة يا مشحرة. يا مشحرة، ايه هيدي. في بعد بيقولي يا مشحرة يا أنا. يا أنا؟ بلا هلا شوي شوي. أمل، من وين أنت بالأصل؟ من الجزائر؟ أنا من الجزائر، يعني أنا أصلي les parents تاعي من الشرق الجزائري، من اقصى الشرق، يعني منطقة الاوراس والبرابره، يعني السكان الاصليين لشمال افريقيا الامازيغ. بس انا خلقت وكبرت بوهران. بوهران؟ ايه وهران بالغرب الجزائري، يعني انا تركيبتي كلها جزائرية 100%. OK. شرق وغرب. يعني انت بس حتى بدنا نشوف بدنا نوجه تحية رح نوجهها لاهل الجزائر كلها. يعيشك يعيشك يعيشك. وهما بالمناسبة يسلموا عليك بزاف. ايه؟ بالمناسبة يسلموا عليك بزاف ويحبوك بزاف ويتفرجوا على البرنامج تبعك بزاف. والله؟ عظيم عظيم، تحية لكم يعيشكم. وبدنا بدنا نحيي زوجك وليد. ايه وليد عواضة صديقنا وحبيب القلب. oui. ايه عم بيعذبك وليد؟ عم بيعذبك؟ لا ما في منه وليد. على سلامته. ايه؟ ايه على له تم ياكل ما له تم يحكي. ايه كيف عرفت؟ مزبوط؟ ما بيحكي ابدا، ما بيحكي ابدا. silence. وخاصة بالصور بضل ليه بضل كاشش بالصور؟ الله يخليك قل له اياها على الهواء. ليه بضل؟ ليه ما بحب يتصور؟ ما بحب ابدا. ايه؟ ولا شيء. هيك كيف؟ له انا تضحك شوي. ايه عرفت؟ ايه عم تطبخي له بايلا؟ عم بطبخ كل شيء، انا بحب المطبخ. ايه. وعلى سيرة الجنوب عم بتعلم اعمل فراكه. اوه الفراكه الجنوبية؟ نعم. عم تتعلميها؟ oui. برافو برافو امل. طبعا. إيه. بس هيدي بتعرفي بدها تندق بالجرن منيح. هلا بدقوها وبيعملوها كل شيء، بس انا بعملها فراكه وخلص. بس انا شوي هي اول step. شوي انت بس عم بتقرصي. ايه معك معك بصير بدق وبصير يعني شوي شوي. انت بعد بتعرف شو ناقصك بعد؟ شو؟ بعد ناقص تحاربي مع المقاومة، تكمل معك. امتى رح نقشع لكم عريس او عروس؟ ان شاء الله بس يكون الوقت المناسب. وقت يكون الوقت مناسب؟ ان شاء الله. لا لانه اجمالا بالطائفه الشيعية واحد بس يتجوز لازم على كعبه دغري 3 4 اولاد. هيك انت بدك تصير رح نقضيها هيك؟ دغري ما في، واول ولد علي، الثاني علي، وثالث الثاني علي. اذا اجت بنت، اذا اجت بنت سميها علي. لا اذا اجت بنت مش بنت بنت، ايه لا لاقي لنا شو اسم غير علي. يا علي. عليا. عليا. مين خزانته ارتب، انت ولا وليد؟ خبروني انه مرتب كثير وليد. لا هي خزاناتنا اثنيناتنا مرتبين. ايه؟ بس هو كثير بحب يعني الابيض لازم يكون مع الابيض. ايه؟ اسود لازم يكون مع الاسود. ايه؟ ال gris مع يعني هيك هو كثير. اذا شي مرة حطيتي له وحده بيضة مع البيج مثلا؟ أوه، بيركب مشكل. بيركب مشكل. ها، ع سيرة الثياب، فستانك بالمان؟ خلص هلا انت عمل لي سكانر يعني. لا بتطلع لانه شكله بالمان اذا ماني غلطان، ما هيك؟ طيب انا ايه. كنتي بالمجزره اللي صارت بال ABC؟ لا لا، ما دخلني بالمجزره اللي ما طلعتي؟ صارت. لا. طيب هيدا الفستان مثلا، سلمنا جدلا، انت اليوم قبل ما تجي لهون على الحلقة جيتي. نعم. بدك تلقطي هذا الفستان من البيت وبدك على اساس جايبتيه معك لهون لتلبسيه بالحلقة. نعم. بالغلط طلع عليه صرصور عم يمشي، شو بصير فيك؟ لا هو نص مصيبه، صرصور نص مصيبة يعني. شو نص مصيبة. حسيتك خفتي هلا. لا هو الصرصور نص مصيبة يعني، بالنتيجة هذا صرصور. ايه. في اشياء اخرى بتخوف اكثر من الصرصور. مثل اي؟ في كثير اشياء يعني. نملة؟ لا اكيد النملة ما بتخوف. النملة بتخوف؟ شو؟ لا. دبانه؟ هلا ايه. هلا؟ خوف الدبانه. هلا بهالوضع ايه. طب دبور؟ ايه مزبوط، عاقصك دبور مرة بجي. دبور عندك. هو شو سر جمالك؟ أمل، عاقصة الدبور بوجهك؟ ايه خبروك اياها هي؟ انا ايه خبرينا اياها. انت كيف صارت معك الحادثة؟ كنت مع اهلي، كنا ب vacation compound وكانوا هم بالبحر، انا كنت ناسيه شيء، يمكن كان عمري 12 13 سنة، كنت ناسيه شيء وراجعه على الشاليه حتى. إيه؟ ونسيت المفتاح عند les parents تاعي في البحر، ففي مثل بالكون. قلت انا بنط على البالكون بجيبها وبطلع عادي احسن ما ارجع. كان في عش دبابير. عش دبابير؟ ايه تحت البالكون، انا ما شفته. ايه عملت هيك اول وحده ما مشي الحال، قلت انا بيكونوا نايمين او ما بيكونوا موجودين. انا حطيت انت عارفه انه في عش؟ شايفته. okay. بس فاضي. okay. عرفت؟ حطيت اول ايد، okay. ثاني ايد ما وصلت لهون، مش انه طلعوا كلهم واجا واحد هون بوشي. اوف. انت يعني كثير تاثرت يعني اكيد لك كثير تاثرت انت. لا عم جرب اتخيل انه كانوا ايه. كان على اساس متخيله انت ما في دبابير. ايه. انت حطيتي ايدك عم طلعوا هن كل اوب. ايوه نفس الشيء، عملوا نفس الحركة. ايه ها ايوه زز ايه زز بوف. ما هو من تحت بيعقص، ما هيك؟ كيف بيبرم خشلتي؟ كيف يعني بيبرم الدبور؟ ايه يبقى جاي هيك زز طرق من طرق، بيعمل frein اول شيء، بيرجع marche arrière. إيه؟ وبعدين بيقرب. شو صار بوجهك؟ صار وشي هيك. ايه شو قعدت عملتي؟ بكيت لشبعت. حلو. مع انك انت كنت شقيه انت وصغيره، كنت شوي شوي مثل الصبيان. ها شوي شوي كنت شقيه. كيف قلبتي من صبي لبنت؟ سبحان الله. إيه؟ مغير الاحوال. ايه كان عندنا جارنا. إيه؟ كان عنده سكوتر، هو سكوتر إيه؟ الصغار، موبيلات. موبيلات، فكان يسلفني اياها. كان يعيرك اياها؟ ايه ايه سلفني اياها. في عندنا rond-point احنا حد بيتنا، بقول له بس اعمل برمه وحده على ال rond-point، هيك هيك بلشت القصة. okay. بعدين صاروا برمتين، بعدين صرت عم بهرب. تاخذيها؟ ايه انا حبيت وبروح هيك قدام اصحابي هيك. إيه ايوه قدامهم، قدام اصحابك الشباب والبنات. كان في بنات اولاد الحي. okay. ايه طبعا من جميعه. المهم فقال لي لا هيك ما يعني خلص كترتي. فقلت له شو رايك انك تصير تاجرني اياها بالساعة؟ okay. فصار ياجرني اياها، قاعد هو كل النهار عم بأجرك هالموبيلات، حاطط نسكافيه وانا رايحة جاية بال motocycle. إيه؟ الى ان لقطني mon père مرة. إيه؟ كان قاطع بالسيارة عم شايف حدا عم بشفط بال moto. لا ايه ولي روحي على البيت. المهم وصلت على البيت، punition تبعي انه ما كنت لازم اظهر من البيت. okay. كانوا معاقبيني يعني. إيه. فكنت عم اتحجج بحق اي شيء. إيه؟ عشان يخلوني اظهر من البيت. فمره من المرات ماما قالت لي في ميني ماركت جارنا اسمه حمو، هيدا بلش دكاني هالقد صار سوبر ماركت هلا. فقالت لي بدي تجيبي لي اغراض من ميني ماركت، قلت لها انا بس وقفي. هذا بتروحي له مشي ولا انه بده في مسافة؟ هو حدنا. حدكم. ومين ساقبت ال motocycle كان قدام الباب. بس قلت له وقف اعطيني ال motocycle قد ايه؟ قلت له اليوم بزيد لك شوي. بزيد لك شوي، بدنا نجيب غراضين من عند حمو. عند حمو. قال لي okay. بس انا قد ما كنت ملهوفه على ال motocycle. هو عم بيقول لي وانا رايحة، وطلعت كل الجيران واخواتي كلهم وراي. عم بيقول لي اذا بتطفيها اذا رجعتي دورتيها ما راح بدها ما بتطير لحالها، بدك تضلك ماسكه على ال frein. ايه ما سمعت انا هالجملة، بس طرنا عند حمو. إيه؟ وصلت، هو حاطط صناديق الخضرة برا. إيه؟ وانا نزلت هيك وفيت لحتى اعمل جيب الاغراض، جبت الاغراض، دور الموتو يا معلم. مع وجهك بقى. انا والموتو والجيران واخواتي كلنا بصناديق الخضرة. ايه طرت. والمشكلة ما كنت فلت الموتو، يعني انا بعدي ماسكه الموتو فايته فيها بالحيط. وبيي كيف تلقى الخبر؟ لا كان تكتم شديد من كل الحارة. من كل الحارة. ها؟ شو؟ طبعا. اليوم بدي اسالك سؤال من 1 ل 10، ايه قد ايه بتعتبري حالك انت سكسي؟ لا انا ما نحبش نجاوب. شو ما نحبش؟ ليش؟ قديش من 1 ل 10؟ اسال الجمهور قديش من 1 ل 10؟ 11. يا مزبوط بيشبهوك ب J.Lo، جينيفر لوبيز، ولا عم بيبالغوا او معهم حق؟ شوف يعني هو شيء جميل، هي نجمة عالمية. okay. والناس اللي يحبوني ممكن يشوفوني نشبه لها، والناس اللي ما بيحبوني ممكن يقولوا انه هذا الشيء مبالغ فيه. okay. هذا شيء طبيعي. انت مثلا انت بس انا شخصيا ترجع لي القصص، بنحب الناس لا يلقبوني بألقاب ولا يقولوا يلقبوني باشياء، نحب الناس تسميني امل. انت مثلا بتلاقي حالك مثلا مزبوط بس بشبوك تقولي يمكن معهم حق او شيء هيك؟ لا يعني كون مبسوطة مثلا في يكون في اطراء جميل او شيء، اكيد كل انسان بينبسط فيه. إيه. انت ما بتنبسط لما بيعملوا لك compliment العالم؟ انا ما كثير. ما كثير؟ لا بس انا ما بعرف. ما بتعرف؟ ما بعرف. انا نفس جربي، شو بعرفني؟ شو جربي اعملي لي compliment ولا شو؟ كثير مهضوم. merci. merci. وبتحكي لهجات. ايه عادي. يعيشك. يعيشك، يعطيك الصحة. شي مرة جربتي تغني تحت الدوش؟ الكل بيغني تحت الدوش. مشي الحال؟ ça va، في صدى حلو. هات لنجرب نغني شيء. شو حابين تسمعوا؟ ما بعرف انت شو عبالك؟ غني شيء طريف، خلينا نعمل شيء ندندن. غني اي شيء، هات لنشوف. انا نحب سيلين ديون. سيلين ديون؟ نغني شيء لسيلين ديون. يلا قولي لسيلين ديون. classique. J'ai compris tous les mots, j'ai bien compris, merci. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. C'est tout hélas, les amours aussi passent. Je veux que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs, même si dans tes danses, d'autres dansent des heures. J'irai chercher ton âme dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Que tu m'aimes encore. Fallait pas commencer, m'attirer, me toucher. Baby, fallait pas t'en donner. Moi je ne sais pas jouer. On me dit qu'aujourd'hui, on me dit que les autres font ainsi. Je ne suis pas les autres, oh non, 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 non. Avant que l'on s'attache, avant que l'on se gâche, je veux que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs, même si dans tes danses, d'autres dansent des heures. J'irai chercher ton âme dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Formidable. Merci, c'est très gentil. C'est gentil. Fascinant. Oh là là, vraiment. Là là là. Je suis ravie. Tu tu bon, Tu tu les oiseaux. امل. نعم. كثير صوتك لذيذ، كثير صوتك حلو وعم بتغني باحساس. ما تردي على حدا، طلعي من تحت الدوش. شي مرة رديت على حدا؟ انت عم بتغني تحت الدوش، افتحي وضلك رايحة صوب الصالون عم بتغني. والله العظيم ولا مرة رديت على حدا. انت عم بتغني يطلع لك صرصور، يطلع لك بيسه، بوبي، يطلع وليد بوجهك، ضلك داعسه وماشي. قالوا لي كثير بتحبي التبويس؟ أنا؟ ايه. كيف؟ من ورا عائلتك بوشو بوش. بوشوشة. هاي أول مرة. شو لها هي لها معنى العائلة بوشوشة؟ عائلة بوشوشة؟ يلي هي بشوش؟ لا لا، ما خصها بال يقال إيه؟ يقال انه زمان هم يعني بوشوشة يعني طوال وهيك ضخمين. ايه، ومعروفين انه عندهم غرة طويلة. شوشة. بوشوشة هاي بيقولوا لها. Okay. عشان هيك يقال، ما بعرف اذا صح. Okay، بس انتوا طوال كلكم بالعائلة يمكن. نعم. مش غلط، بس بيقولوا عنك مشكلجية كمان. أنا؟ الله يسامحك، ما تدخلني. مزبوطة الخبرية؟ أنا أي أبداً؟ أنا لا، مسالمة جداً. مسالمة جداً؟ طبعاً. أنت عم بتسوقي بلبنان بس ما بتعلقي مع العالم بعد؟ لا لا لا. شو؟ بعد ما تعلمتي عم تسوقي بلبنان؟ إيه أكيد. لا هو لما أنا كنت عايشة في فرقة ما عم بتزمر، عم بتسوقي إيه فيراري كمان، sorry مش حيلا سيارة. لا ما بتعرف إنه ما بحبها؟ ما بتحبيها؟ Non. موناي. Mes deux yeux. Mes deux yeux مش mon œil. ما بتحبيها للفيراري؟ والله شو عم بتسوقي هلا؟ سوق سيارتي عادي. يلي هي؟ ما بقول، مش مضطرة. لامبورجيني قلت. طيب okay، انت عم بتسوقي بالبلد ما عم هي كنت عايشة بفرنسا أنا avant. Okay. فرنسا تعرف نظام يعني. صح. أحمر أحمر، orange orange، أخضر أخضر. 100%. Carré. جيت لبنان à droite à gauche، ما عندهم priorité ولا شيء. ماشي. Donc بلشت انه اتعلم السوق عن جديد على الطريقة اللبنانية. هلا اليوم بتقول لي سوقي وين بفرنسا، باي بلد بالعالم ما عاد اعرف سوق مثلهم، يعني لازم سوق مثل هون. ما هو شفتي، لانه هن الغلط نحن الصح. بس حلو كثير سواقة هون. شفتي؟ انا كثير بحب. بالجزائر عندكم نوع رقصة؟ Oui، عندنا كذا نوع، كذا نوع رقصة. خبرونا انه لذيذين. خبرينا كثير انت اشياء. عبالي تعلميني هيك شيء رقصة جزائرية، شو ال spécial فيها؟ كل منطقة عندها عاداتها وتقاليدها وطريقة رقص وطريقة موسيقى. Okay. ففي منطقة يعني عندهم طريقة يرقصوا فيها. ايه. إذا حابب. يلا هي أي منطقة؟ الغرب الجزائري. الغرب؟ ايه. شو فيها شيء spécial؟ ما فيها شيء spécial، بس هي اجمالا بيعملوا بالاعراس بيرقصوا بالكتاف. بالكتاف. وعندهم كانه مثلا كانهم بالبارود يعني، بيرقصوا بالبارود يعني. باروده يعني. هات لنشوف كيف. يا شو؟ Okay. هات لنشوف. حابين تشوفوا؟ تفضل. كيف بيعملوا؟ Okay. هاي هي؟ مزبوطة؟ أنا شوي شوي. هيدي أنت ما لازم ترقصيها هونيك. طالع معك يعني طالع معك système شطف. يعني عرفتي كيف؟ تقريبا يعني هي تقريبا هيك. ايه حلوة بس حبيت. ايه حبيت؟ ايه. Okay كثير منيح الحمد لله. اليوم امل بشوشه، لنرجع لموضوع التمثيل، انت اليوم عم بتمثلي. نعم. قد ايه بخوفك جمال سليمان؟ ما بخوفني ابدا، بالعكس. كانت اول expérience مع جمال سليمان. ايه، وتعلمت منه كثير اشياء، بالعكس يعني كل ما بشوفه كل ما يعني اكتسبت من خبرته خبره. اليوم بيزعجك شيء مثلا لما يوصفوك انه انت بالممثله الدخيله على الدراما السورية؟ لا لا لا، ما بيزعجني ابدا. واصلا يعني انا باعتباري اللي بيعتبروا نفسهم هم دخلاء على الدراما بشكل عام هم اللي ممكن يوصفوني بهذا الوصف. بالعكس انا الدراما السورية استقبلتني، فتحت لي ابوابها، تعلمت منها، تعلمت من خلالها، فهذا الشيء ما بيزعجني ابدا اذا فعلا قيل. اليوم امل، انت هيك كممثله، okay، كممثله نحن عم نحكي، مين الممثل يلي هيك بتحسي حالك بتدوبي هيك قدامه بالتمثيل؟ طبعا عم نحكي تيم حسن او باسل الخياط. ما بدي اظلم حدا لانه انا اشتغلت معهم اثنين، هم اساتذة وزملائي واخواتي يعني، فالشغل معهم كان ممتع جدا. كل واحد عنده طريقته، كل واحد عنده الشيء الخاص فيه. okay. فهم اثنين ما شاء الله عليهم والله يوفقهم، وعاملين نجاحات كثير كبيرة، وانا بنبسط لما اشوفهم يعني كل سنة عن سنة يتحسنوا اكثر. بعده الغنى مشروع مؤجل عندك؟ صراحة ايه. وشو مشاريعك الجديدة هلا؟ حاليا في تحضير غير مشاركتك بالعراب اثنين يعني. ايه، في مسلسل ثاني عم ينكتب 30 حلقة، مفروض يكون برات السباق الرمضاني. story حلوة ومهضومه. okay. وفي ممكن ثلاثية رح تتصور. ثلاثية مع مين؟ مع النجم اللبناني مروان خوري، بطولتي. أيوة. انا ومروان خوري. هذا بدي وصلك له انا، هذا هيدي المعلومة، انا هاي المعلومة اللي بعرفها بس حبيت اسمعها منك. انا بعرف انك بتعرف، بس انت من وين عم تجيب؟ انا بجيب اخبار. لطيف. عندي عصفوره انا محتاله هيك، هي بتصير تجيبهم. إيه؟ لكن عندك مسلسل مع الفنان مروان خوري وراح تغنوا ديو اذا ماني غلطان. ان شاء الله. ايه ها؟ في يعني ديو عشان الثلاثية يعني، مشان الثلاثية. ايه. حلو، لكن رح نتمنى لك كل التوفيق. الله يخليك يعيش. ونحن انبسطنا فيك. وانا اكثر والله. حياتي. والوقت بيقطع بسرعة معكم. ها؟ الوقت بيقطع بسرعة معكم. ايه بعرف بعرف. بتعرف ايه؟ ايه. لا لا. امل، اخر كلمة لإلك. ميرسي، انا كثير انبسطت فيكم. بس بدك يا حياتي يعيشك. طيب خلينا ننتقل لل gift لانه انا بدي بلش مش انت. في gift لإلي؟ ايه بحب. اكيد. كثير بحب. اول gift امل، بما انك انت بتسافري كثير، حابين نحن هيدا حكي و Virgin Megastore نقدم لك ناجا board. يا ريت فينا نفوته لانه كبير اذا ماني غلطان. كبير. ناجا board هو مثل اللي هيدا وراكي تقريبا، بس هو بيجي في عليه خريطة العالم. okay. okay، so بتخليه عندك وبتعملي مثل pin، مثل بتعملي pin pointing مثل ما بيقولوا لها، وين مسافرة وين رايحة وين جاي وكذا. هيك على القليلة مثلا، على القليلة وليد بيعرف انت وين. هيدا اول شغله، ما في شيء من قيمتك. اكيد. Merci beaucoup. وهيدا بتعلمي عليه كل البلدان. Voilà. Oh, c'est très joli. Très joli. Oui. مهضوم كثير. ها؟ Oui. هيدا كمان هيدا للبيت. وكمان كمان شغله ثانية بعد. نعم. للبيت. نعم. من سوليت كمان تابلو عليه خريطة العالم لأنه اسم الله عليك. C'est très joli. ايه بس هيدا بالقلب. بس هيدا بالقلب. ميرسي أديب، thanks يا bro. نحاس. ليك ما احليها. كثير حلوة. Very nice. كثير كثير حلوة. ايه هذا تقديمة سوليت، شفتي؟ ما في شيء من قيمتك. هلا صار دورك. عادي. هلا دوري انا؟ ايه. هلا ميرسي اول شيء على الكادويات الحلوين. ايه. وانا يعني اكيد مش من قيمة البرنامج لانه البرنامج اكيد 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 يا عمي، هيدي مش انا حبيت بس هيك تكون مشاركة، petit souvenir. Tout simplement. Moi aussi. Ouais. هيك شيء مهضوم، ما بعرف اذا نقدر نفوته. انا تركته. شو القصة كلها عندك أديب اليوم؟ أديب. اوه اوه ولا لا. Popcorn machine. ايه ايه، popcorn machine. مهضومة هاي. هيك عشان كل ما بيجي عندك ضيف وتعطي لهالشباب اللي قاعدين. ابو الشاب. ليك ما احلاها. ها؟ هيك بتتسلوا. هلا انت معك خبر عملتي لنا وجع راس؟ ليش؟ هيدي جبتي لي وجع راس على البرنامج. شو بدك تعملي فيه بكره؟ بيتسلى. عبدالله. ايه. اخدها معي على حط لها البيت. بقلبها شيء؟ حطيت بقلبها؟ بتحط هيك؟ ايه بتحطهم هيك وتخليهم هلا بصيروا بعد؟ ايه. شو؟ شادي كلهم بدك تعمل الجمهور. والله؟ هات لشوف كيف بتصير بقى لتفقيع بقى كلها. ايه. بق بق بق. يلا دور دور لنشوف. ايوه بوشار. Yummy yummy. Okay. اوه هذا ال cadeau الثاني. Oui. هيدا هيدا حكي. ليك شو حلو. Oui. هذا ال frame تبع انستغرام، ما هيك؟ Oui. Okay. عشان ان شاء الله كل الضيوف اللي جو عندك فيهم يتصوروا فيها. هات لنوقف انا وياك بقلبه. ونعمل صورة مثلا هيك. نعمل هيدي ال duck face. Duck face. لازم نحط ايدنا من هون كمان. ايه. شو كمان بدنا نعمل؟ بيصوروا ال shoes اوقات. بدنا تشلحي سكربينتك نحطها هون او ليه؟ لا. طيب شو لن؟ لا. شو ما بتزبط؟ لا هيك كيف بدها تزبط؟ ما رح لوين واصلة؟ ما خلص بكفي. Okay بكفي خلص. بتعرفي شو؟ أول شيء بدي أقول لك thank you لحضورك معنا. ميرسي، كل شرف لأنه عن جد حضورك بشوشة. ميرسي كلك ذوق. و thank you على ال popcorn، thank you على الكادر الحلو. وبدي اقول لكل الفنانين، لكل اللي عم بيشوفونا، مش لكل الفنانين، لكل العالم عم بيشوفونا هون وبالجزائر وبالعالم كله، هيدي عروس حلوة، هيدي عروستنا، هيدي بنت الجزائر، ميرسي، هيدي فنانة كاملة، هيدي أمل بوشوشة. ميرسي. Don't speak, even whisper. لاقي لنا شو اسم غير علي. يا علي. عليا. عليا. مين خزانته ارتب، انت ولا وليد؟ خبروني انه مرتب كثير وليد. لا، هي خزاناتنا اثنيناتنا مرتبين. ايه؟ بس هو كثير بحب يعني الابيض لازم يكون مع الابيض، ايه؟ الاسود لازم يكون مع الاسود، ايه؟ ال gris مع يعني هيك هو كثير كثير. اذا شي مرة حطيتي له وحده بيضة مع البيج مثلا؟ أوه، بيركب مشكل. بيركب مشكل. ها، على سيره الثياب، فستانك بالمان؟ خلص هلا انت عمل لي سكانر يعني. لا بتطلع لانه شكله بالمان اذا ماني غلطان، ما هيك؟ طيب انا ايه كنت بالمجزره اللي صارت بالقرية؟ لا، ما دخلني بالمجزره اللي ما طلعتي؟ صارت. لا. طيب هيدا الفستان مثلا، سلمنا جدلا، انت اليوم قبل ما تجي لهون على الحلقة جيتي. نعم. بدك تلقطي هذا الفستان بالبيت وبدك على اساس جايبتيه معك لهون لتلبسيه بالحلقة. نعم. بالغلط طلع عليه صرصور عم يمشي، شو بصير فيك؟ لا، هو نص مصيبة، صرصور نص مصيبة يعني. شو نص مصيبة. حسيتك خفتي هلا. لا، هو الصرصور نص مصيبة يعني، بالنتيجة هذا صرصور. ايه. في اشياء اخرى بتخوف اكثر من الصرصور. مثل اي؟ في كثير اشياء يعني. نملة؟ لا، اكيد النملة ما بتخوف. النملة بتخوف؟ شو؟ لا. دبانه؟ هلا ايه. هلا؟ خوف الدبانه. هلا بهالوضع ايه. طب دبور؟ ايه. مزبوط، عقصك دبور مرة بجي. دبور، عندك. هو شو سر جمالك؟ Story. أمل، عقصة الدبور بوجهك؟ ايه، خبروك اياها هي؟ انا إيه، خبرينا اياها. انت كيف صارت معك الحادثة؟ كنت مع اهلي، كنا ب vacation compound، وكانوا هم بالبحر، انا كنت ناسيه شيء، يمكن كان عمري 12 13 سنة، كنت ناسيه شيء وراجعه على الشاليه حتى. إيه؟ ونسيت المفتاح عند les parents تاعي في البحر، ففي مثل بالكون. قلت انا بنط على البالكون بجيبها وبطلع عادي احسن ما ارجع. كان في عش دبابير. عش دبابير؟ ايه، تحت البالكون، انا ما شفته. ايه. عملت هيك اول وحده ما مشي الحال، قلت انا بيكونوا نايمين او ما بيكونوا موجودين، انا حطيت انت عارفه انه في عش؟ شايفته. Okay. بس فاضي. Okay. عرفت؟ حطيت اول ايد، okay، ثاني ايد ما وصلت لهون، مش انه طلعوا كلهم واجا واحد هون بوشي. اوف. انت يعني كثير تاثرت يعني اكيد لك، كثير تاثرت انت. لا، عم كتير جرب اتخيل انه كانوا ايه. كان على اساس متخيله انت ما في دبابير. ايه. انت حطيتي ايدك عم طلعوا هن كل اوب. ايوه، نفس الشيء، عملوا نفس الحركة. ايه. ها. ايوه. ايه. بوف. ما هو من تحت بيعقص، ما هيك؟ كيف بيبرم خش؟ هيك؟ كيف يعني بيبرم الدبور؟ ايه يبقى جاي هيك طرق من طرف، بيعمل frein اول شيء، بيرجع marche arrière إيه؟ وبعدين بيقرب. شو صار بوجهك؟ صار وشي هيك ايه؟ شو حتى عملتي؟ بكيت لشبعت. حلو. مع انك انت شقيه انت وصغيره، كنت شوي شوي مثل الصبيان. ها؟ شوي شوي كنت شقيه. كيف قلبتي من صبي لبنت؟ سبحان الله. إيه؟ مغير الاحوال. ايه كان عندنا جارنا. إيه؟ كان عنده سكوتر، هو سكوتر. إيه؟ الصغار. موبيلات. موبيلات، فكان يسلفني اياها. كان يعيرك اياها؟ ايه ايه سلفني اياها. في عندنا rond-point احنا حد بيتنا، بقول له بس اعمل برمه وحده على ال rond-point. هيك هيك بلشت القصة. okay. بعدين صاروا برمتين، بعدين صرت عم بهرب. تاخذيها؟ ايه انا حبيت وبروح هيك قدام اصحابي هيك. إيه ايوه. قدامهم، قدام اصحابك الشباب. والبنات. كان في بنات. اولاد الحي. okay. ايه طبعا من جميعه. المهم فقال لي لا هيك ما يعني خلص كترتي. فقلت له شو رايك انك تصير تاجرني اياها بالساعة؟ okay. فصار ياجرني اياها، قاعد هو كل النهار عم بأجرك هالموبيلات، حاطط نسكافيه وانا رايحة جاية بال motocycle. إيه؟ الى ان لقطني mon père مرة. إيه؟ كان قاطع بالسيارة، عم شايف حدا عم بشفط بال moto. لا. ايه واللي روحي على البيت. المهم وصلت على البيت، punition تبعين، وما كنت لازم اظهر من البيت. okay. كانوا معاقبيني يعني. فكنت عم اتحجج بحق اي شيء. إيه؟ عشان يخلوني اظهر من البيت. فمره من المرات ماما قالت لي في mini market جارنا اسمه حمو، هيدا بلش دكاني هالقد صار سوبر ماركت. On me dit qu'aujourd'hui, on me dit que les autres font ainsi. Je ne suis pas les autres, oh non, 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 non. Avant que l'on s'attache, avant que l'on se gâche, je veux que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs, même si dans tes danses, d'autres dansent des heures. J'irai chercher ton âme dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Tu m'aimes encore. Merci. Formidable. Merci, c'est très gentil. C'est gentil. Fascinant. Oh là là, vraiment. Là là là. Je suis ravie. Tu, Du, les oiseaux. امل. نعم. كثير صوتك لذيذ، كثير صوتك حلو وعم بتغني باحساس. ما تردي على حدا، اطلعي من تحت الدوش. شي مرة رديت على حدا؟ انت عم بتغني تحت الدوش، افتحي يخليك. وضلك رايحة صوب عادل. الصالون عم بتغني. والله العظيم ولا مرة رديت على حدا. وانت عم بتغني يطلع لك صرصور، يطلع لك بيسه، لا، بوبي، يطلع وليد بوجهك، ضلك داعسه كمان. وماشي. قالوا لي كثير بتحبي التبويس. أنا؟ ايه. كيف؟ من ورا عائلتك بوشا بوش. بوشوشة. هاي أول مرة شو يعملوها. لها هي لها معنى العائلة بوشوشة؟ عائلة بوشوشة؟ يلي هي بشوش؟ لا لا، ما خصها بال يقال. إيه؟ يقال انه زمان هم يعني بوشوشة يعني طوال وهيك ضخمين. ايه. ومعروفين انه عندهم غرة طويلة شوشة. بشوشة هاي بيقولوا لها. okay. عشان هيك يقال، ما بعرف اذا صح. okay، بس انتوا طوال كلكم بالعائلة يمكن. نعم. مش غلط، بس بيقولوا عنك مشكلجية كمان. انا؟ الله يسامحك، ما تدخلني. مزبوطة الخبرية؟ انا اي ابدا؟ انا لا، مسالمة جدا. مسالمة جدا؟ طبعا. انت عم بتسوقي بلبنان بس ما بتعلقي مع العالم بعد؟ لا. لا لا. شو؟ بعد ما تعلمتي عم تسوقي بلبنان؟ ايه اكيد. لا هو لما انا كنت عايشه في فرقه عم بتزمر، عم بتسوقي ايه فيراري طبعاً. كمان، sorry مش حيلا سيارة. لا، ما بتعرف انه ما بحبها؟ ما بتحبيها؟ non. موناي. Mes deux yeux. Mes deux yeux, مش mon œil. ما بتحبيها للفيراري؟ والله شو عم بتسوقي هلا؟ سوق سيارتي عادي. يلي هي؟ ما بقول، مش مضطرة. لامبورجيني قالت. طيب okay، انت عم تسوقي بالبلد ما عم هي كنت عايشه بفرنسا انا avant. okay. فرنسا تعرف نظام يعني. صح. احمر احمر، orange orange، اخضر اخضر. 100%. Carré. جيت لبنان à droite à gauche، ما عندهم priorité ولا شيء. ماشي. Donc بلشت انه اتعلم السوق عن جديد على الطريقة اللبنانية. هلا اليوم بتقول لي سوقي وين بفرنسا، باي بلد بالعالم، ما عاد اعرف سوق مثلهم، يعني لازم سوق مثل هون. ما هو شفتي، لانه هن الغلط. بس نحن حلو الصح. كثير سواقة. شفتي؟ انا كثير بحب. بالجزائر عندكم نوع رقصه. Oui، عندنا كذا نوع. كذا نوع رقصه. خبرونا انه لذيذين. خبرينا كثير انت إيه؟ اشياء. عبالي تعلميني هيك شيء رقصه جزائريه، شو ال spécial فيها؟ كل منطقة عندها عاداتها وتقاليدها وطريقة رقص وطريقة موسيقى. Okay. ففي منطقة يعني عندهم طريقة يرقصوا فيها. إيه. إذا حابب. يلا، هي اي منطقة؟ الغرب الجزائري. الغرب؟ ايه. شو فيها شيء spécial؟ ما فيها شيء spécial، بس هي اجمالا بيعملوا بالاعراس، بيرقصوا بالكتاف. بالكتاف. وعندهم كانه مثلا كانهم بالبارود يعني، بيرقصوا بالبارود يعني. باروده يعني. هات لنشوف كيف. يا شو؟ Okay. هات لنشوف. حابين تشوفوا؟ تفضل، كيف بيعملوا؟ Okay. هاي هي؟ بالكتاف. Don't speak, even whisper. خلونا نستقبل النجمة الجزائرية أمل بوشوشة. اهلا وسهلا فيكي امل. يعيشك، اهلا وسهلا بيك. يا هلا فيكي. خبروني انه انت الليلة ناوية تحكي معي جزائري كل الوقت، ها؟ لازم نحكي معك جزائري. اذا بدك تحكي معي كيفاش نفهم عليك؟ فهمت علي. إيه؟ فهمت علي خلص. كيف هالجملة؟ لا لا، زعبت. جزائرية طالعه. لا. كيفاش نفهم عليك؟ طلع لبناني بيحكي جزائري. مبينة هيك؟ ايه. كيف؟ لا بس مهضومة. طب كيف بدي اقولها مزبوط تبين جزائري؟ كيفاش رح نفهم عليك؟ كيفاش نفهم عليك؟ ايوه برافو. مدام عواضه صرتي هلا، ما هيك؟ هيك هيك بدنا نبلش. ايه. طيب. مدام عواضه، بعيطوا لك صاروا مدام عواضه ولا بعد؟ ايه بعيطوا لي. عم بعيطوا لك؟ فعم تطلعي على عم تطلعي على الجنوب، على النبطيه؟ ايه عم بطلع على الجنوب، على شو النبطية. تعلمتي بعد؟ تعلمتي صرتي تحكي جنوبي؟ يعني معك رح اتعلم. رح تتعلم. اكيد تعلمت كلمة يا مشحرة. يا مشحرة، ايه هيدي. في بعد بيقولي يا مشحرة يا أنا. يا أنا. بلا هلا شوي شوي. أمل، من وين أنت الأصل؟ من الجزائر؟ أنا من الجزائر، يعني أنا أصلي les parents تاوعي من الشرق الجزائري، من اقصى الشرق، يعني منطقة الاوراس والبرابره، يعني السكان الاصليين لشمال افريقيا الامازيغ. بس انا خلقت وكبرت بوهران. بوهران؟ ايه وهران، بالغرب الجزائري، يعني انا تركيبتي كلها جزائرية 100%. Okay. شرق وغرب. يعني انت بس حتى بدنا نشوف نوجه تحية رح نوجهها لاهل الجزائر كلهم. يعيشك يعيشك يعيشك. وهما بالمناسبة يسلموا عليك بزاف. ايه؟ بالمناسبة يسلموا عليك بزاف ويحبوك بزاف ويتفرجوا على البرنامج تبعك بزاف. والله؟ عظيم عظيم، تحية لكم، يعيشكم. وبدنا نحيي زوجك وليد. ايه وليد عواضة صديقنا وحبيب القلب. Oui. ايه عم بيعذبك وليد؟ عم بيعذبك؟ لا ما في منه وليد. على سلامته. ايه؟ ايه على له تم ياكل ما له تم يحكي. إيه. كيف عرفت؟ مزبوط؟ ما بيحكي ابدا، ما بيحكي ابدا. Silence. وخاصة بالصور بضل ليه بضل كاشش بالصور؟ الله يخليك قل له اياها على الهوا، ليه بضل؟ ليه ما بحب يتصور؟ ما بحب ابدا. ايه ولا شيء. هيك كيف؟ بقول له انا تضحك شوي. ايه عرفت؟ ايه عم تطبخي له بايلا؟ عم بطبخ كل شيء، انا بحب المطبخ. ايه. وعلى سيرة الجنوب عم بتعلم اعمل فراكه. اوه، الفراكه الجنوبية؟ نعم. عم تتعلميها؟ Oui. برافو برافو امل. طبعا. إيه. بس هيدي بتعرفي بدها تندق بالجرن منيح. هلا بدقوها وبيعملوها كل شيء، بس انا بعملها فراكه وخلص. بس انا شوي، هي اول step. شوي انت بس عم بتقرصي. ايه معك معك، بصير بدق وبصير يعني شوي شوي. انت بعد بتعرف شو ناقصك بعد؟ شو؟ بعد ناقص تحاربي مع المقاومة، تكمل معك. ايمتى رح نقشعكم عريس او عروس؟ ان شاء الله بس يكون الوقت المناسب. وقت يكون الوقت مناسب؟ ان شاء الله. لا، لانه اجمالا بالطائفه الشيعية واحد بس يتجوز لازم على كعبه دغري 3 4 اولاد. هيك انت بدك تصير رح نقضيها هيك؟ دغري ما في، واول ولد علي، الثاني علي، وثالث الثاني علي. اذا اجت بنت، اذا اجت بنت سميها علي. لا، اذا اجت بنت مش بنت، بنت. ايه لا ماركت هلا، فقالت لي بدي تجيبي لي اغراض من ميني ماركت، قلت لها انا بس وقفي. هذا بتروحي له مشي ولا انه بده في مسافة؟ وحدنا. حدكم. ومين ساقبت الموتوسيكل كان قدام الباب. بس قلت له وقف اعطيني الموتوسيكل. قد ايه؟ قلت له اليوم بزيد لك شوي. بزيد لك شوي، بدنا نجيب غراضين عند حمو. عند حمو. قال لي okay، بس انا قد ما كنت ملهوفه على الموتوسيكل. هو عم بيقول لي وانا رايحة، وطلعت كل الجيران واخواتي كلهم وراي. عم بيقول لي اذا بتطفيها، اذا رجعتي دورتيها ما رح بدها. ما بتطير لحالها، بدك تضلك ماسكه على ال frein. ايه. ما سمعت انا هالجملة، بس طرنا عند حمو. وصلت، هو حاطط صناديق الخضرة برا. وانا نزلت هيك وفيت لحتى اعمل جيب الاغراض، جبت الاغراض، دور ال moto يا معلم. مع وجهك بقى. انا وال moto والجيران واخواتي كلنا بصناديق الخضرة. طرت. والمشكلة ما كنت فلت ال moto، يعني انا بعدي ماسكه ال moto فايته فيها بالحيط. وبيي كيف تلقى الخبر؟ لا، كان تكتم شديد من كل الحارة. من كل الحارة. ها؟ شو؟ طبعا. اليوم بدي اسالك سؤال من 1 ل 10، ايه قد ايه بتعتبري حالك انت سكسي؟ لا انا ما نحبش نجاوب. شو ما نحبش؟ ليش؟ قديش من 1 ل 10؟ اسال الجمهور قديش من 1 ل 10؟ 11. يا مزبوط بيشبهوك ب J.Lo، جينيفر لوبيز، ولا عم بيبالغوا او معهم حق؟ شوف يعني هو شيء جميل، هي نجمة عالمية. okay. والناس اللي يحبوني ممكن يشوفوني نشبه لها، والناس اللي ما بيحبوني ممكن يقولوا انه هذا الشيء مبالغ فيه. okay. هذا شيء طبيعي. انت مثلا انت بس انا شخصيا ترجع لي القصص، بنحب الناس لا يلقبوني بألقاب ولا يقولوا يلقبوني باشياء، نحب الناس تسميني امل. انت مثلا بتلاقي حالك مثلا مزبوط بس بتقولي يمكن معهم حق او شيء هيك؟ لا يعني كون مبسوطة مثلا في يكون في اطراء جميل او شيء، اكيد كل انسان بينبسط فيه. انت ما بتنبسط لما بيعملوا لك compliment العالم؟ انا ما كثير. ما كثير؟ لا بس انا ما بعرف. ما بتعرف؟ ما بعرف. انا نفس جربي، شو بعرفني؟ شو جربي اعملي لي compliment ولا شو؟ كثير مهضوم. merci. merci. وبتحكي لهجات. عادي. يعيشك. يعيشك، يعطيك الصحة. شي مرة جربت تغني تحت الدوش؟ الكل بيغني تحت الدوش. مشي الحال؟ ça va، في صدى حلو. هات لنجرب نغني شيء. شو حابين تسمعوا؟ ما بعرف انت شو عبالك؟ غني شيء فرح. خلينا نعمل شيء. ندندن. غني اي شيء، هات لنشوف. انا نحب سيلين ديون. سيلين ديون؟ نغني شيء لسيلين ديون. يلا قولي لسيلين ديون. classique. J'ai compris tous les mots, j'ai bien compris, merci. Raisonnable et nouveau, c'est ainsi par ici. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, que le temps d'avant, c'était le temps d'avant. C'est tout hélas, les amours aussi passent. Je veux que tu saches, j'irai chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs, même si dans tes danses, d'autres dansent des heures. J'irai chercher ton âme dans les froids, dans les flammes. Je te jetterai des sorts pour que tu m'aimes encore. Que tu m'aimes encore. Fallait pas commencer, m'attirer, me toucher. Baby, fallait pas t'en donner. Moi je ne sais pas jouer. مزبوطة؟ أنا شوي شوي. هيدي أنت ما لازم ترقصيها هونيك. طالع معك يعني طالع معك system شطف. يعني عرفتي كيف؟ تقريبا يعني هي تقريبا هيك. ايه حلوة بس حبيت. ايه حبيت؟ ايه okay كثير منيح الحمد لله. اليوم امل بشوشه، لنرجع لموضوع التمثيل، انت اليوم عم بتمثلي. نعم. قد ايه بخوفك جمال سليمان؟ ما بخوفني ابدا، بالعكس. كانت اول expérience مع جمال سليمان. ايه وتعلمت منه كثير اشياء. بالعكس يعني كل ما بشوفه كل ما يعني اكتسبت من خبرته خبره. اليوم بيزعجك شيء مثلا لما يوصفوك انه انت بالممثله الدخيله على الدراما السورية؟ لا لا لا، ما بيزعجني ابدا. واصلا يعني انا باعتباري اللي بيعتبروا نفسهم هم دخلاء على الدراما بشكل عام هم اللي ممكن يوصفوني بهذا الوصف. بالعكس انا الدراما السورية استقبلتني، فتحت لي ابوابها، تعلمت منها، تعلمت من خلالها. فهذا الشيء ما بيزعجني ابدا اذا فعلا قيل. اليوم امل، انت هيك كممثله، okay كممثله نحن عم نحكي، مين الممثل يلي هيك بتحسي حالك بتدوبي هيك قدامه بالتمثيل؟ طبعا عم نحكي تيم حسن او باسل الخياط. ما بدي اظلم حدا لانه انا اشتغلت معهم اثنين، هم اساتذة وزملائي واخواتي يعني، فالشغل معهم كان ممتع جدا. كل واحد عنده طريقته، كل واحد عنده الشيء الخاص فيه. okay. فهم اثنين ما شاء الله عليهم والله يوفقهم وعاملين نجاحات كثير كبيرة، وانا بنبسط لما اشوفهم يعني كل سنة عن سنة يتحسنوا اكثر. بعده الغنى مشروع مؤجل عندك؟ صراحة ايه. وشو مشاريعك الجديدة هلا؟ حاليا في تحضير غير مشاركتك بالعراب اثنين يعني. ايه في مسلسل ثاني عم ينكتب 30 حلقة، مفروض يكون برات السباق الرمضاني. story حلوة ومهضومه. okay. وفي ممكن ثلاثية رح تتصور. ثلاثية مع مين؟ مع النجم اللبناني مروان خوري، بطولتي. أيوة. انا ومروان خوري. هذا بدي وصلك له انا، هذا هيدي المعلومة، انا هاي المعلومة اللي بعرفها بس حبيت اسمعها منك. انا بعرف انك بتعرف، بس انت من وين عم تجيب؟ انا بجيب اخبار. لطيف. عندي عصفوره انا محتاله هيك هي بتصير تجيبهم. ايه. لكن عندك مسلسل مع الفنان مروان خوري ورح تغنوا ديو اذا ماني غلطان. ان شاء الله. ايه ها؟ في يعني ديو عشان الثلاثية يعني، مشان الثلاثية. ايه. حلو، لكن رح نتمنى لك كل التوفيق. الله يخليك يعيش. ونحن انبسطنا فيكي. وانا اكثر والله. حياتي. والوقت بيقطع بسرعة معك. ها؟ الوقت. بيقطع بسرعة معك. ايه بعرف بعرف. بتعرف ايه؟ لا لا. امل، اخر كلمة لإلك. ميرسي، انا كثير انبسطت فيكم. بس بدك يا حياتي يعيشك. طيب خلينا ننتقل لل gift، لانه انا بدي بلش مش انت. في gift لإلي؟ ايه بحب. اكيد كثير بحب. اول gift امل، بما انك انت بتسافري كثير، حابين نحن هيدا حكي و Virgin Megastore نقدم لك ناجا board. يا ريت فينا نفوته لانه كبير اذا ماني غلطان. كبير. ناجا board هو مثل اللي هيدا وراكي تقريبا، بس هو بيجي في عليه خريطة العالم. okay okay، so بتخليه عندك وبتعملي مثل pin، مثل بتعملي pin pointing مثل ما بيقولوا لها، وين مسافرة وين رايحة وين جاي وكذا. هيك على.